مساء الخير أصدقائي، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا تمام. أنا اليوم حابة أحكيكم بموضوع كتير مهم، بتمنى من الجميع يعمل إعادة نشر للفيديو و share منشان يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس. الموضوع هو أنا مو حسنة، أنا بنت عادية جدا. عملت فيديو على ترند كان طالع، أنتوا شفتوا الفيديو، هو كان طالع ترند عن الفلافل. أنا عملت فيديو اللي أنتوا شفتوه طبعا اللي كتير عفوي، وعملته بطريقة كوميدية مثلي مثل أي حدا على التيك توك. بس يطلع ترند بيطلعوا هن وبيعم بيردوا على هذا الترند بطريقتهم هن. أنا رديت ونزلت الفيديو، بتفاجئ تاني يوم عليه 2,000,000 مشاهدة الفيديو، صار ترند القصة. تواصلوا معي جماعة من ضمنهم أبو فاضل وعبد الحي، صاروا يقولوا لي إنه اطلعي وفي إفادة وبتصيري مشهورة ومن هالحكي، وسنة بالقصة معا. بس هو صار يغلط ويقلل أدب ويحكي حكي بلا أخلاق، هو واللي عم يطلعوا معه على اللايفات. فأنا هون قررت إنه خلص وقف كل شي واطلع واحكي للعالم الحقيقة الأصلية اللي هي انتو سمعتوها، ومنه لحسنة تبعيته يصطفل. أنا ما دخلني فيهم، لا فيه ولا بحسنة. خلصت القصة.